منهم القدوة، الاحترام، الارادة، اتعلمنا منهم ازاي نحب بعض، اتعلمنا منهم النجاح، اتعلمنا منهم ازاي ننجح، اتعلمنا منهم ازاي نحافظ على بعض ونخاف على بعض. يعني الجدير بالذكر معاكم الكاتب الصحفي العارف بالله طلعت الشهير بهاء طلعت.